11 تاع الليل الحقيقة بدلت نتفرج الرجاء والوداد، donc جو عالمي، دنيا اخرى، مش عمرك شفت الاسباع خايف كيف خلاع؟ هيا بنا، هيا بنا ايها السبع الاطلسي الشرس الى حلم يرونه بعيدا ونراه قريبا. اراه وانا اقف على جبال الاطلس برايه حمراء. 11 تاع الليل الحقيقة بدلت نتفرج الرجاء والوداد، donc جو عالمي، دنيا اخرى، مستوى كروي، ambiance، جمهور. قمت نبكي، قمت نبكي، جبت ورقة وستيلو، قلت ما غدوه باش نكتب هذا معناها شو باش نحكي. معناها تقارن ناس في عالم، ناس في دنيا، ناس في كوره، واحنا في كوره. à la limite جبت حطيت كورتنا تعاني. تعاني منيش؟ تعاني من برمجة ما يفهمها حتى حد. حتى نبيل البارح انطق، نبيل معلول قال لما معناها ستتغير غصبا عن الجميع. césarienne البارح عملت تعدى ال calendrier نتاعنا مش اثنين. تعاني من ملاعب تصلح الفلاحة ومسكره في الليل، فهمتش؟ انا كي ال boîte معناها تخدموا فيها جو الملاعب اجواء ولعبت في الليل، وتعرف شنو كورة في الليل هكا 10 متاع الليل تمشي في رمضان. تعاني من الازمة الماليه، تعاني من خارجيا من ولهنا. وصلت اني بعد ما تفرجتش في الماتشوات هذوك مزوز والاجواء والدنيا، ذكرت تونس bien sûr، ذكرت بطولة اللي ما فيها شيء، ذكرت مقابلة كاس ما تعرفش وقتاش يلعبوا. فانا وقت البارح تفاجات l'Espérance وال CAB يلعبوا. تفاجأت؟ اي تفاجأت. كنت في نسيت. لانك سامحني مش حاجة تنتظرها تبدا شيخ بها. نسينا. اي مش حاجة تبدا شيخ بها. غدرك الماتش. bien sûr يلعبوا اليوم هما bien sûr بالطبيعه، لانه كيف راهو الكورة مش.